المشاهدين الاعزاء، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في اتم الصحه والعافيه. مرحبا بكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا اللي هو اخر فيديو كونسيرنون لا جيومتري دون ليسباس. غنهضروا فيه ان شاء الله على سفير، نعرفوا المميزات ديالها ياك. من بعد غنهضروا على لي بوزيسيون ريلاتيف اونتر سفير droite et entre sphère plan. متفقين؟ اذا ندخلوا. اذا شباب ملي كنهضروا على لا سفير تو سامبلومون ملي غيعطيك مثلا سفير، ديجا حنا عارفين انه اي سفير كيف ما كانت معرفه باش معرفه لينا بسونتر غالبا كنرمزوا ليه اوميغا، سونتر غالبا كنرمزوا ليه اوميغا، وباش وبغايو اللي هو ار. سفير شنو هي سفير؟ سفير مجموعه من لي سيركل، كل جمعتهم اوتوماتيكمون غيعطونا سفير اللي هي كور. متفقين؟ اذا هاد السفير هادي اوتوماتيكمون معرفه لينا باش بسونتر اللي هو اوميغا، وبغايوم اللي هو اش ار. تو سامبلومون هاد السفير هادي عندها ايكواسيون كارتيزيان. Équation cartésienne s'écrit sous la forme en général x au carré plus y au carré plus z au carré plus ax plus by plus cz plus d égale à 0. Mais la question كيفاش حنا غنوصلوا لهاد ليكواسيون هادي اللي هي ايكواسيون ريدويت؟ كيفاش حنا غنوصلوا لهاد ليكواسيون؟ تو سامبلومون عندنا واحد ديبار ديالنا ياك. هاد الديبار ديالنا هو هذا. دائما كناخدو هاد الصفر هادي عندها ايكواسيون على هاد الشكل اكس موان اكس اوميغا لو تو كاري بلس y موان y اوميغا لو تو كاري بلس z موان z اوميغا لو تو كاري ايكال اش لو رايون اون كاري. متفقين ياك؟ مزيان. اذا بعد ما كنبداو بهاد ليكواسيون هادي تو سامبلومون كندير اش كنشر عادي، ديفلوبمون عادي ياك، حتى كنوصل الى هاد ليكواسيون ريدويت. نعطيكم اكزومبل. باغ اكزومبل عطيتك اوميغا، عندنا مثلا لي كوردوني ديالها 1 باغ اكزومبل 2 0 ياك، او بيان موان 1 وعطيتك باغ اكزومبل لو غايو ديالنا هو راسين 2. قلت لك لا كيسيون، قلت لك ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد السفير ديالنا، ماشي ساخل وانما سفير. اذا تو سامبلومون غنقول لي اون سي كو اش كو هاد السفير هذا عندها اكس موان اكس اوميغا اللي هي اش 1 لو تو كاري بلس y موان 2 لو تو كاري بلس z موان مع الموان اللي هي بلس 1 لو تو كاري ايكالا لو رايون اون كاري اللي هو راسين 2 لو تو كاري. متفقين ياك؟ اذا هنا غنديرو اش ديفلوبمون، غنبسط غنشر. اذا هنا هادي عباره عن اش عن ايدونتيتي روماركابل اللي هي اش اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1 بلس هادي كذلك ايدونتيتي روماركابل اللي هي y او كاري موان 4y بلس 4، وهادي كذلك z او كاري plus 2z plus 1 ياك égal à racine 2 le tout carré اللي هي 2. donc simplification شحال غتعطينا فينالمون؟ غتولي عندنا h x au carré ياك plus y au carré plus z au carré. جمعت خديت هادي مع هادي ياك مع هادي، اش غيبقى لينا؟ غتبقى لينا موان 2x موان 4y plus 2z. هنا عندنا 1 plus 4 اللي هي 5 plus 1 اللي هي 6 moins 2 اللي هي 4 plus 4 égale h 0. إذا هذه عبارة عن اش عن ايكواسيون كارتيزيان ديال الصفر ديالنا. متفقين؟ مزيان. ولكن لا كيسيون هي في حالة مثلا إلا عطاونا مثلا في ليكزام عطاونا هاد ليكواسيون هادي وقال لك عطيني الإحداثيات ديال اش ديال لو سونتر وعطيني لو رايون. اذا بغينا نحدو لي كوردوني ديال لو سونتر وبغينا نحدو اش لو رايون. بكل بساطه في هذه الحاله هذه كناخدو ليكواسيون ديالنا. باغ اكزومبل نعطيكم مثلا عطاونا مثلا اكس او كاري بلس y او كاري بلس z او كاري بلس 2x موان 4y بلس 6z ايكال 0. عطاونا مثلا هاد ليكواسيون هادي وقال لك عطيني
لي كوردوني ديال اوميغا وعطيني لو غايون. اذا هنا في هذه الحاله اش كندير؟ كنحاول ما امكن انني نكون دي فورم كانونيك، كنكون اشكال قانونيه، فورم كانونيك شكل قانوني. اذا اش كندير؟ كناخذ هاد اكس كاري وكنجيب عندها 2 اكس، كنخلي فراغ بلس y كاري كنجيب عندها موان 4 y، وكنخلي فراغ بلس z كاري بلس 6 z، وكنخلي فراغ ايكال 0. مزيان. اذا دابا هنا شنو هو عندنا هنا الكوفيسيون ديال اكس؟ نورمالمون هو 2. كناخذوا هاد 2 ديفيزي بار 2 اللي هي 1 كفراغ او كاري اللي هي اش 1. دونك هنا غنضيف 1 وغنقص 1 بحال ما درنا والو. شنو هو الكوفيسيون ديال y؟ موان 4. موان 4 ديفيزي بار 2 موان 2 موان 2 وكاري اللي هي 4. دونك هنا غندير اش بلس 4 موان 4. الكوفيسيون ديال z شنو هو؟ 6. 6 divisé par 2 égale h 3. 3 au carré ça fait 9. Donc هنا عندنا h plus 9 moins 9. مزيان. دونك هاد البلس غناخدو عبارة عن h عن ايدونتيتي روماركابل، هادي كذلك ايدونتيتي روماركابل، وهاد البلس كذلك ايدونتيتي روماركابل. متفقين؟ مزيان. إذا اش غندير هنا؟ غناخد هاد اكس كاري ياك بلس 2 اكس بلس 1 اللي هي ايدونتيتي روماركابل، ها هي. هنا غنديرو اش فاكتوريزاسيون. اش غتولي عندنا؟ تولي عندنا اكس بلس 1 لو تو كاري موان 1 اللي ديجا كانت عندنا بلس y موان 2 او كاري. علاش هنا درنا موان 2 او كاري؟ شنو هو العدد اللي رفعته او كاري وعطاني 4؟ هو 2 موان 4 اللي بقات عندنا بلس هنا شنو هو العدد اللي رفعته او كاري وعطاني 9 هو 3. دونك هنا زاد بلس 3 لو تو او كاري موان 9 اللي كانت عندنا ديجا. مزيان. اذا هنا تبقات لينا اكس بلس 1 لو تو او كاري plus hy moins 2 au carré plus z plus 3 au carré. لاحظوا معايا moins 9 moins 1 هي moins 10 moins 10 moins 4 اللي هي h moins 14 moins 14 اللي حولنا للطرف غتولي عندنا h 14 اللي هي r au carré. donc on déduire que oméga شحال لي كوردوني ديال اوميغا؟ انتبه هنا قلنا اش؟ قلنا اكس موان اكس اوميغا، يعني هذه اش تمثل؟ اكس موان اكس اوميغا، صافي دير اكس اوميغا ايكال موان 1. وهذه كذلك شنو هي؟ هي ايغريك موان ايغريك اوميغا، صافي دير ايغريك اوميغا هي اش؟ هي 2. هاي 2. علاش؟ حيت ايغريك موان ايغريك اوميغا. وهنا ايفيدامون زد اوميغا شنو هي موان 3. اي هنا بويسكو هاد 14 ايغال اش ار او كاري. Donc, signifie que r égale h le racine de 14. وكنكونوا لقينا الاحداثيات ديال لاماركيز و h والشعاع ديال القيمه ديالو. متفقين؟ مزيان. اذا بعد ما تعرفنا الشباب على كيفاش كنحدوا ليكواسيون كارتيزيان ديال h ديال صفار انطلاقا من لي كوردوني ديال اوميغا و h والقيمه ديالها ديال لو غايون، وعرفنا كذلك نحدوا القيمه ديال لو غايون ونحدوا الاحداثيات ديال هاد السونتر ديالنا ياك دابخي هاد ليكواسيون كارتيزيان ديال صفر. فخليونا نمشيو دابا نهضروا على لي بوزيسيون غولاتيف. اذا الشباب ملي كنهضروا على لي بوزيسيون غولاتيف تو سامبلومون كنهضروا على دو كا. شنو هما هاد لي كا هادو؟ عندنا الحاله الاولى هي كنهضروا على بوزيسيون غولاتيف، كنهضروا على بوزيسيون غولاتيف entre sphère et droite. غنبداو بسفير مع droite. ركزوا معايا مزيان الشباب. دابا الحالات اللي تقدر توجد عليها سفير و دغوات عندنا 3 ديال الحالات. شنو هما هاد الحالات؟ تقدر تكون عندنا السفير ديالنا على هاد الشكل ياك، والدغوات ديالنا غيكون بحال هكا، اولا هادي سفير معرفه باش بسونتر او غايون ياك، وهذا الدغوات ديالنا باغ اكزومبل باس بار بوين اللي هي ا ياك، ومعرف بواحد الفيكتور ديريكتور اللي هي يو باغ اكزومبل ياك. عندنا هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هي هذه، انه يكون عندنا سفير ديالنا على هذا الشكل ويكون عندنا الدغوات ديالنا بحال هكا، يعني الدغوات ديالنا كيكون طونجونت مع هذا السفير هذا ياك، فاين في واحد البوين اللي غالبا كنسميوها مثلا اش، ياك.
وهنا عندنا لو غايون ديالنا ار. اما الحاله الثالثه الشباب هي هذه، انه كيكون عندنا الصفار ديالنا على هذا الشكل ياك، وكيكون عندنا الضغوات ديالنا بحال هكا. يعني هاد الضغوات ديالنا كيقطع لينا الصفار فين في دو بوين اللي هما غالبا غنسميو مثلا او و اف. هنا عندنا لو سونتر ديالنا اوميغا، وهنا عندنا لو غايون. مزيان. اذا دابا السؤال مطروح الشباب، شنو هو لا ديفيرونس اونتر هاد لي كا ثلاثه بهم؟ شنو هو لا ديفيرونس؟ اون رومارك كو لا ديفيرونس هو اش؟ هو لا ديستونس. هنا كنلاحظ بان لا ديستونس اونتر اش اوميغا اي لا droite سيبيريور ستريكتومون من ار. هذه الحاله الاولى، هاي لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا droite كيف عامله سيبيريور ستريكتومون من ار لو غايون. الحاله الثانيه كنلاحظوا بان اش؟ بان لا ديستونس ايغال اش لو غايون. مي الحاله الثالثه كنلاحظوا بان لا ديستونس انفيريور ستريكتومون من لو غايون. مزيان. اذا بويسكو هنا la distance supérieure strictement R. Évidemment, كنلاحظوا بأن les points d'intersection ensemble vide. Ça veut dire S égale à H ensemble vide. إذا إمتى غتكون عندنا S égale à ensemble vide؟ غتكون عندنا S égale à ensemble vide si seulement si la distance entre oméga et la droite supérieure strictement من R. البعض منكم غيتسائل، أستاذ la distance ما عقلتش عليها. حنا ملي كنهضروا على لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا دروات اللي معرفين باش فيكتور اش ديريكتور، تو سامبلومون كنهضروا على هاد الفورميل. انا غنذكركم بها. هاي الفورميل، هاي لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا دروات ديالنا دلتا باغ اكزومبل اللي مارمنين من بوان ا ومعرفين باش فيكتور ديريكتور، تو سامبلومون كنحسبوا البرودوي فيكتوريال اللي عقلتو اللي هو هذا اوميغا ا ياك produit vectoriel avec h u كندير ليها لا نورم ديالها sur لا نورم ديال من ديال u اللي عقلتو. اذا الا حددنا هاد لا ديستونس ولقينا بانها supérieure strictement من r, on déduire que s égale à ensemble vide. Ça veut dire les points d'intersection ensemble vide. Maintenant حتى شي point. Mais si la distance entre oméga et la droite égale à h le rayon. Évidemment, on déduit que l'ensemble de solutions هما h هما point وحده اللي هي h. متفقين؟ أو لا les points d'intersection عندنا point unique اللي هي هذه h. متفقين؟ مزيان. أما في حالة اللي كانت عندنا la distance entre oméga et la droite inférieure strictement من r, évidemment s égale à h e I F. هنا عندنا دو بوان دانترسيكسيون، ها عندنا جوج. دابا السؤال مطروح الشباب، كي غنديرو حتى غنحدو لي كوردوني ديال اش او بيان لي كوردوني ديال من ديال او و اف. دابا حنا ديجا عارفين ان هاد السفير ديالنا باش معروف لينا بايكواسيون كارتيزيان اللي هي اون جينيرال سيكري سو لا فورم x au carré plus y au carré plus z au carré plus ax plus by plus cz plus d égale à 0. متفقين؟ مزيان. اما كونسيرنون هاد لا دوات ديالنا اون جينيرال باش نعرف لينا بروبريزونطاسيون باراميتريك اللي هي على هاد الشكل. باغ اكزومبل x égale y égale z égale. هنا كناخدو بوان ابارتيان. باغ اكزومبل عندنا a ابارتيان، ها هي x a y a z a plus plus plus. هنا كناخدو لي كوردوني ديال من ديال فيكتور اش يونيتير او بيان ديريكتور، ياك موجهه اولا وحيديه. ياك ما عندناش حق نقولوا وحيديه، غنقولوا موجهه. ياك وحيديه كنقولوها في محور الافاصيل والاراتيب والاناسيب. معني اذا هنا غتكون عندنا بلس ا تي بلس بي تي بلس سي تي بحيث تي تنتمي لين ل ار. مزيان. اذا هنا تو سامبلومون اش كنديرو؟ كنحلوا واحد السيستم. ها هو السيستم. هاد السيستم كي كنديرو ليه؟ كناخدو اكس en fonction du t كنعوضها هنا وهنا، كناخدو y en fonction du t كنعوضها هنا وكنعوضها هنا، وكناخدو z en fonction du t كنعوضها هنا وكنعوضها هنا. متفقين ياك؟ مزيان. وكنبسط وكنلقى ايكواسيون ياك دوزيام دوغري المجهول ديالها هو t. كندير دلتا. ملي كندير دلتا، الا كان دلتا نيجاتيف حنا في الحاله الاولى، ولا كان دلتا نول دونك عندنا حل واحد، وهذاك الحل اللي لقيتي اجي عوضو هنا وعوضو هنا وعوضو هنا، غتلقى اكس اش
اي اش زد اش. غنشوفوا هادشي في التمارين ياك. هنا الحاله الوسطانيه. اما الا كانت عندنا دلتا بوزيتيف دونك اون ديدوير كو ليكواسيون ادمي دو سوليسيون ديستانت اللي هما x1 و x t1 و t2. كنعوضوا t1 وكنلقاو x e y e z e اللي هي هاد البوان باغ اكزومبل ياك. وكنعوضوا t2 وكنلقى x f y f z f اللي هي هاد البوان هادي. صافي مزيان. اذا بعد ما تعرفنا على البوزيسيون غولاتيف اونتر اش سفير اي دروات، خلونا دابا نمشيو نختموا الحصه ديالنا باش بوزيسيون غولاتيف اونتر سفير اي بلون. صافي يلا نمشيو. اذا شباب كونسيرنون لا بوزيسيون غولاتيف اونتر سفير اي بلون كذلك عندنا 3 كا. يلا ركزوا معايا مزيان. اذا ملي كنهضروا على بوزيسيون غولاتيف اونتر سفير اي بلون tout simplement كنهضروا على لا ديستونس. توجور كنهضروا على لا ديستونس اونتر اش اوميغا و اش وهاد البلون ديالنا. اذا هنا كنلاحظوا بان لا ديستونس اونتر اوميغا وهاد البلون هذا كيف عامله بالمقارنه مع الغايون، كيف عامله سيبيريور سيتون منين من ار. اما في هاد الحاله هادي كنلاحظوا بان هنا عندنا اش لا ديستونس اونتر اش اوميغا اي لو غايون مالهم متساويين. اما في هاد الحاله هادي اش كنلاحظوا بان لا ديستونس اونتر اش اوميغا اي البلون ديالنا كيف عامل انفيريور. ولكن ركزوا معايا مزيان. دابا في هاد الحاله هادي عندنا بحال خدينا كره مثلا ياك كره وخديت مثلا واحد المستوى ياك، ولكن بعاد هنا ما عندناش دي بوين انترسيكسيون. مي في هاد الحاله بحال كاين عندنا الكره ياك وحطيتها فوق من الطابله، يعني النقط ديال التماس عندنا نقطه واحده. في هاد الحاله هادي هاد المماس هذا راه هاد المستوى اساسا هاد المستوى راه مماس. هاد البلون هذا راه طونجونت. لما طونجونت لهاد السفير فاين في هاد البوان هادي اللي هي هادي كاينه هنا هاد البوان. ها هي هادي اش كنسميوها هادي غالبا كنسميوها هاد البوان كنسميوها اش. متفقين ياك. اما في هاد الحاله هادي تخيل معايا ملي كنقول لك عندنا مثلا بلون ياك وعندنا واحد الكره ياك، عندنا واحد الفيلكه، شديت البلون ياك، شديت البلون ودخلته وسط من الفيلكه، ماشي وسط لا الداخل ديال الفيلكه، فاوتوماتيكمون لا ديستونس اونتر اوميغا وهذاك البلون ايفيدامون غتكون انفيريور منين من لو غايون. علاش؟ حيت الا كانت سوبيريور من الغايون فتو سامبلومون غيكون خارج هذيك الفيلكه، هذا البلون هذا غيكون خارج الفيلكه. متفقين؟ تخيل كره ياك كره وشديتي مثلا واحد الورقه او لا كتاب ولا هذا ودخلتها من وسط الورقه. اذا انت لا دخلت داك الكتاب من وسط الورقه فتو سامبلومون لا ديستونس اونتر اوميغا وهذاك الكتاب راه غتكون انفيريور من لو غايون. متفقين؟ اذا مزيان. اذا هذا البلون ديالنا هذا البلون الا كانت لا ديستونس اونتر اوميغا وهذا البلون ها هي هذه باغ اكزومبل هذا هو البلون ديالنا الا كملتو هذا هو البلون راه بلون داخل وسط من الفيلكه. الا كانت لا ديستونس ديالنا هي هذه فتو سامبلومون غتكون عندنا الديماله انفيريور سايتون من ار. ركزوا معايا مزيان. هنا قلنا البوان دانترسيكسيون عندنا بوان وحده. ما هنا اش عندنا سيركل. هنا تتكون عندنا سيركل عامل بحال هكا على هذا الشكل. تيكون هنا عندنا سيركل، كيكون عندنا سيركل الوسط سيركل. السونتر ديال هاد السيركل هذا هو اش غالبا كنسميها اش ولو غايون هي ار صغيره. اذا دابا الا كان عندنا لو غايون هو ار صغيره فتو سامبلومون لاحظوا معايا ما كنلاحظوش بان هنا عندنا تريونغل ريكتونغل ياك في البوان ديالنا اش. اذا الا كان عندنا هاد التريونغل ريكتونغل فين في البوان اش فتو سامبلومون هنا الا طبقنا اش تيوريم دو بيتاغور فاوتوماتيكمون اش غتكون عندنا؟ غتكون عندنا اش ار او كاري بلس ار minuscule au carré plus h plus la distance entre oméga ou le plan diana au carré égale h le rayon au carré. Tout simplement il بغينا هاد لو رايون ديال هاد السيركل غنحولو هذا لا للطرا غتولي عندنا r égale راسين دو r au carré moins de d au carré. متفقين؟ مزيان. اذا دابا اجي نرجعو معاه. الا بغيت ندرس البوزيسيون غولاتيف اونتر اش سفير اي بلون فكيتحتم علينا اننا نحدو اش لا ديستونس اونتر اش اونتر اوميغا وهاد البلون ولا ديستونس اونتر اوميغا والبلون باش نذكروا بها. ها هي كنا ديجا خدمناها الى عقلتوها لا ديستونس اونتر اوميغا والبلون ديالنا كيلكونك
توجور كنحسبوها باش بهاد الفورمول اللي هي ا اكس اوميغا، كنعوضوا الاحداثيه ديال اوميغا ياك، ا اكس اوميغا بلس بي ايغريك اوميغا بلس سي زد اوميغا بلس دي. وفي الدينوميناتور اش كناخدو الراسين ا او كاري بلس بي او كاري بلس سي او كاري، لي كوردوني ديال من ديال هذيك الفيكتور كيبقى عامل نورمال. مزيان. دابا حددنا لا ديستونس، لقينا بان لا ديستونس سيبيريور، دونك هنا ما عندنا حتى شي بوين دانترسيكسيون ياك، ما كيتقاطعوش. مي هنا الا كانت لا ديستونس ايكال اش ار فتو سامبلومون عندنا بوين وحده اونيك، وهنا في هذه الحاله غيكون عندنا البلون ديالنا مالو طونجونت. مي الا كانت عندنا لا ديستونس انفيريور من ار فلي بوين دانترسيكسيون غيكونوا عباره عن سيركل دو رايون ار صغيره اللي هي راسين ديال ار او كاري موان دي او كاري، ودو سونتر اللي هو اش. دابا السؤال المطروح الشباب وهو كي غنديرو حتى غنحدو هاد اش. الا عطاونا نحدوها، يعني ركزوا معايا مزيان. في هاد الحاله كيتحتم علينا اننا حنا نفترضوا دروات، كيتحتم علينا اننا حنا نفترضوا دروات، دا هو مؤكد. الا فرضوا لينا هما علينا في التمرين تبارك الله ما افترضوش في التمرين، حنا كنفترضوا هاد الدروات. هذا اش كنقول ليه الا بغيت نحدد اش؟ كنقول ليه كنفترض واحد المستقيم دلتا ياك. ما هاد المستقيم دلتا كيما منين من اوميغا و اش اللي هي اش، اللي هي الاسقاط ديال اوميغا على هاد البلان. اذا هاد المتجهه اللي كانت تمثل فيكتور نورمال فاوتوماتيكمون اش غتمثل لنا بالنسبه لهاد الدروات ديالنا دلتا؟ غتمثل لنا اش فيكتور اش دي ديريكتور، غتولي هادي تتمثل اش فيكتور اش ديريكتور. متفقين؟ نعم. هنا اش كنقول لي؟ كنقول لي اون سيبوز كو لا دروات دلتا باس بار اوميغا اي لو بوين اش اللي هي اش اللي هي بروجيكسيون ياك orthogonale ديال البوين اوميغا sur le plan HP. On suppose que delta droite passe par le point oméga et le point H اللي هي H اللي هي le projeté ديال oméga sur le plan HP باش projection orthogonale. صافي. إذا كانت هاد H هي le projeté ديال oméga sur le plan ديالنا P orthogonal فاوتوماتيكمون غتكون هاد الفيكتور نورمال تتمثل لنا اش فيكتور اش ديريكتور. اذا احنا لقينا فيكتور ديريكتور ياك، ولا بغينا بوين ابارتيان هي اوميغا. اذا لقينا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا. اذا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا غتكون هي هادي، غتكون اكس ايغال ايغريك ايغال زد ايغال. كناخدو هنا بوين ابارتيان اللي هي اوميغا، ها هي اكس اوميغا plus AT, Y oméga plus BT, ou Z oméga plus CT. Avec T appartient R. هذا concernant représentation paramétrique ديال droite اللي افترضنا. إذا إلا لقيت هاد الريبريزونطاسيون بارامتريك فتو سامبلومون بإمكاني نحدد اش غندير؟ غنحل واحد السيستيم اللي هو اونتر اش هاد الريبريزونطاسيون بارامتريك اي ليكواسيون كارتيزيان ديال البلون. كناخدو ليكواسيون كارتيزيان ديال البلون ديالنا ياك، و كنرومبلاسي اكس اون فونكسيون دو تي هنا، و كنرومبلاسي ايغريك اون فونكسيون دو تي هنا، و كنرومبلاسي زد اون فونكسيون دو تي هنا. تو سامبلومون كنلقى الفاريابل ديالي تي، ملي كنلقاه كنرجع كنعوضو هنا كنلقى اكس اش ايغريك اش زد اش اللي هي بوين دو طونجونت في هاد الحاله هادي، اولا لو سونتر في هاد الحاله. متفقين؟ إذا في هذه الحصة كملت معكم الشابيتر ديالنا. الحصة الماجية إن شاء الله غنخدم معكم إن شاء الله أول مسيحان الوطني من أ حتى زد. متفقين ياك؟ إلا البروبا سي نورمال، إلا البروبا غنخدمو إن شاء الله الجيومتري، ونخدمو إن شاء الله لي نومبر كومبلكس، نخدمو لي سويت أريتميتيك و بيان الجيومتريك، وغنخدمو لي فونكسيون لوغاريتميتيك و l'exponentielle. متفقين؟ أعلمكم.